فهمت بيلجين، رح نعمل بحكيك. الله معك. انتي جاهزة؟ ليش بلجين ما أنا جاي؟ بدها تتأخر شوي، قال انتي بتعرفي الحركات فبلشي. ننطرة. قديش رح تتأخر يعني؟ عقد ما بتكرري هالحركات عقد ما بتطيبي أسرع. ضروري تطيبي وترجعي توقفي. انتي جاهزة؟ كأنه متشنجة. موجوعة شي؟ شوي. خلينا ننتقل للي بعدها. إذا وجعتك منغيرها. وهلأ كبسي برجلك بقوة وحاولي قد ما فيك. شبك سحر، امبارح كنتي عم تعمليها. بس اليوم ماني قادرة. كيف امبارح قدرتي واليوم لا؟ نستسلم يعني؟ فتي معي بنص ضرب رصاص، كان رصاص مثل المطر وما رفلك جفن حتى، وهذا مخوفك؟ فهمت، لأنك بوقتها كنتي عم تحمي حدا مو كرمالك. بتجازفي بكل شي كرمال غيرك، بس لإلك انتي بتستسلمي فورا. هالحكي مرفوض، قويلي حالك. هلأ تمام. خلينا نكفي بحركة السيطرة لشوف. ما تضغطي على حالك، بس ما في هريبة ها. شبك ما بتقدري عليها؟ ساويتيها بدفعة واحدة، يعني إذا بدك بتقدري. وين عقلك وقت ضربتيها؟ كنت عم فكر فيك كيف كنت من قبل، الإنسان العنيد والقاسي ويلي ما بيتفهم. هيك لكان أنا بعرف إنك حدا قوي وعنيد. أنت اللي دخلتي لمطارح مخباية فيني، وأنت اللي سهرتي بعز البرد والمطر، وقفتي قدام يمان كيرملي وما هربتي بعيونك مني. أنت ما بتتركي شي بدون ما تحاربيه سحر، لهيك رح بتقومي. ما تأخرنا ع كتير قصص؟